السلام عليكم شباب، بخصوص بوت كاتزن باقي 10 أيام للإدراج على منصات التداول، وهواية منصات راح يتم إدراج عليها. وما هي الشروط حتى تكون مؤهل للسحب؟ طبعا شباب، البوت ممل جدا، لازم تدخل للبوت حتى تقدر تشتغل، من تخرج يتوقف كل شيء. راح اشرح لك شيء المهم. اول شيء، حتى تكون مؤهل لل airdrop لازم يكون حسابك بالدوري الفضي، تمام؟ ذاكر لك انا الدوري الفضي، هذا اقل شيء، لازم يكون حسابك بالدوري الفضي حتى تكون مؤهل لسحب العملات. هذا الحد الادنى المطلوب، تمام؟ وقت الانزال على شنو يعتمدون؟ اول شيء على مستواك القط، هذا اول شيء، والتسجيل الوصول اليومي التي تمنح نقاط كاتزن، وسوف تأثر بشكل كبير على التوزيع الرمز. خلينا نروح للبوت. طبعا شباب، مو شرط البوت يستمر 10 أيام لجمع العملات، يمكن راح يتوقف من 4 ل5 أيام لقطة شاشة حتى تقدر تسحب عملاتك، تمام شباب؟ هسه انا دخلت، طبعا هذا حساب جديد. تأكد انت بيا دوري، راح تجي تضغط هنا شباب هنا. طبعا انا لعبت شوي، وصلت للقط المستوى الثالث، وصلت الدوري الفضي، يعني هسه هذا الحساب مؤهل. تضغط هنا للدوريات الباقية، عندك هذا ال gold يعني الذهبي، هذا الدوري المو مؤهل اللي هو أدنى دوري البرونزي، تمام؟ أي واحد بهذا الدوري غير مؤهل لل airdrop. مثل ما قلت لك، أنا وصلت القط المستوى الثالث، وصلت الدوري الفضي. ثاني شيء، يعتمدون على شنو؟ يعتمدون على الوقت هذا شباب، الوقت الأخضر، بس ركز لي، هذا الوقت لازم أطوره باللون الأخضر. طبعا شباب، البوت ممل جدا، وحتى ترقي مستوى القط لازم تدمج هاي القطط، تمام؟ مثل 4 تجيبها على 4 يندمج يصير 5، ال5 تجيبها على ال5 يصير 6، وهكذا تدمج القطط حتى ترفع المستوى. وإذا تريد تشتري بوت هو يدمج لك القطط، بس لازم يكون حسابك مفتوح 24 ساعة حتى يقدر يدمج، تمام؟ أو يشتغل، يعني من تخرج من اللعبة يتوقف عن العمل، تمام؟ راح تجي تضغط هنا، هذا هو شباب، تشتري fish هذا، راح تضغط هنا، سعره 3900. انتبه لي هنا، عندك مهام تقدر تحصل على هاي العملة ال fish، تمام؟ تجي تضغطين على القطة السوداء، عندك هنا مهام مال حساباتهم التليجرام والتويتر، تنضم إليها وتحصل على عملات. وإذا حسابك تليجرام مميز تقدر تضغط هنا تحصل على 200 عملة. هذا الرصيد اللي ال fish هنا 53، انتبه لي هنا 53، فقط تضغط على المهمة وتكمل 58. انتبه لي هنا شباب، حتى تسوي ربط لمحفظة التليجرام، تمام؟ لازم تربط المحفظة، مهم جدا، تمام؟ هذا تم الربط، ظهر عنوان المحفظة، وأيضا تربط حسابك التويتر وتكمل هذه المهام وتحصل على عملات fish. يعني شباب، شوف ملخص الكلام، وال core team مؤكد على ثلاث شغلات. أول شيء الدوري، أقل شيء لازم يكون حسابك بالدوري الفضي، هذه أول خطوة. ثاني شيء مستوى القط، هذا مستوى القط هذا مثل ما تشوفون الساعة 3، تمام؟ وثاني شيء الوقت الأخضر، هذا لازم ترفع. شلون ترفعه؟ بالدمج، وقلت لك يراد لك وقت، ولازم إذا تشتري هذا البوت تقريبا يراد لك 1 دولار من عملة التون. هاي تضغط عليها تشتريها مجاني، تمام؟ تشتري هذه شباب، هذه تقريبا 5 دولار الا سنت، راح تحصل على 300، العفو، 3000 من عملة fish، وهاي 300 أيضا تشتريها، تمام؟ والباقي تكمل المهام يصير عندك سعر البوت وتقدر تشتري، بس لازم حسابك يكون مفتوح 24 ساعة للبوت، والقرار إليك. والصراحة هذا البوت أنا ما منطيه كل الأهمية، بس حبيت أوضح لك هاي النقاط المهمة بخصوص التأهل.